وكي دايرين ناصر، هي راه قال لك كاين اللي ما عنده زهر وطعامو ذكر واللي كالو ينكر. وفي الفيديو اللي سبق هضرنا على الفرق بين الصياده اللي كيصيدوا في الصيف والصياده اللي كيصيدوا في الشتاء، وقلنا الصياده ديال الصيف كيصيدوا في شهر 7 و8 و9 وكيصيدوا بلاطر وكيكونوا قتاله، كيعرفوا الرنب من كتدخل ومنين كتخرج. وهذا الفيديو غنهضروا على الصياده اللي كيصيدوا في الشتاء من الاخر ديال شهر 10 حتى شهر 2. هادو ما كيصيدوش بلاطر وقليل اللي كيعرف فيهم لاطر ديال الرنب، حيت البلاد في وقت الشتاء كتكون مغطيه بالربيع وكتكون صعيبة. وهادو كيصيدوا غير بالنشان والسوسان وكيبقاو غاديين صايقين الشتا ولا تلاحت شي رنب، وضروري خاص يكون معاهم كلب الداري اللي هو الطاروس ولا ال pointeur، حيت كيعاونهم في المصيد على قبل الوحش. وهاد الصياده كيصيدوا في هاد الوقت حيت الحال كيكون بارد عليهم وعلى السلاق، واغلبيتهم كيربيو سلوقي المهجن اللي هو ال galgo ولا ال greyhound، حيت كيقول لك كيكون الحال بارد عليه. عكس مالين الصيف كيربيو البلدي ولا العربي حيت كيصبر في الحرارة. وخاص الصياده اللي كيصيدوا فوق الربيع يعرفوا باللي الصيده ديال الربيع واعرة على السلاق، خصوصا في المناطق اللي فيها الشوك ولا البرواق حيت كيعمي السلاق. وهذا هو الفرق ما بين الصياده ديال الصيف والصياده ديال الشتاء. وقولوا لينا اش كاين في ال commentaire انا الرماق، وفينكم مالين الصيف ومالين الشتاء.